السلام عليكم ورحمة الله، يا رب جميعا بخير. هنعمل النهاردة الفلافل المصري المحشية بحشوة مشطشطة، ان شاء الله تعجبكم. طبعا كلنا مفيش حد محبش الفلافل، وهقول على كل الأسرار بتاعتها ازاي تعملي الفلافل بطريقة جميلة وسهلة وتطلع حلوة معاكي. عندي هنا الفول مبلول، الفولة دي صغيرة يعني بليتها حوالي 3 ساعات، بتكون كويسة خلاص كفاية عليها. وضمة كده من الكزبرة الخضراء الفريش، وبصلة متوسطة، وراس صغيرة من التوم. وعندي هنا سيدز كزبرة، وعندي فينل اللي هو الشمر او الشومر، وكمون كمان سيدز اللي هو اللي بيبقى حبوب. هاخد حوالي معلقة من كل واحدة. وعندي هنا الحشوة بصلة مفرومة، وعندي شطة اللي هي الهريسة، وعندي هنا بابريكا وفلفل اسود وشوية من النطمج اللي هي جوزة الطيب. وكمان هاخد شوية من البيكنج باودر والبيكنج صودا للقلي، بنش كده وبنش حاجات صغيرة يعني اقل من ربع معلقة، ومعلقة صغيرة من الزيت. وطبعا عندي ملح هحتاجه بقى في الاخر املح بيه الفلافل، واحط بنش على الخلطة. نزلت الزيت كده معلقة صغيرة، ونزلت البصلة بقلب فيها. طبعا ما بنحمرهاش، يا دوب بنسويها. لو لقيناها نية بنحط معلقة من المية ونقلب تاني. نزلت الشطة دي اللي هي الهريسة، بتكون بالشكل ده، وبقلبها. وبنزل البهارات، الفلفل الاسود، لو مش عايزين تكون سبايسي قوي بنحط بابريكا. طبعا الشطة اللي عندي دي حرقة نار. وهبتدي بقى افرم الفلافل. عندي هنا البصلة متقطعة قطع كبيرة كده، وقطعت الخضرة، قطعت الكزبرة. وهنزل كله على الفود بروسيسور، مش هحط ولا نقطة مية. عايزين تعملوا في المفرمة اوكي، لكن طبعا مش في الخلاط، علشان الخلاط هتحتاجوا تحطوا مية. وهنزل الفول. لو الفولة الاكبر كل ما بتكون عريضة بتبقى اجمل. انا اللي عندي دلوقتي ما لقيتش فول كبير، استخدمت دي بس طبعا حلوة برضو. وبنزل السيدز دي الكزبرة الناشفة، وكمان الفينل اللي هو الشومر، والكمون. كله سيدز بيدي ريحة جميلة طبعا، وغير الفوايد. والفلافل ما بتتعبش بالمرة، بيبقى هضمها سهل جدا بالحبوب دي الشومر بالذات. واسيبها بقى يعني تتفرم كده على مهلها، ما بستعجلش، ما احطش ميه. الميه طبعا هتبوظ لي العجينه. البصله لما بتتفرم كله مع بعض، وبعد كده هتلين وهيبقى قوامها حلو جدا، مش هنحتاج ان احنا نضيف ميه. بفضل اديها كده تقليبه كل شويه علشان الخليط كله يبقى ينعم بنفس المستوى. ودلوقتي هي هتشوفوا قد ايه هتلين. ما تحطوش ميه خالص، علشان الميه مش حلوه، ان هي هتبوظ لي القوام بتاع العجينه. والفوله كمان لما بتتبل كتير بتكتم. وما نحطش ملح غير وقت ما نيجي نقلي. دي برضو سر من اسرار الراجل اللي بيعمل الفلافل، او المطاعم بتاعه الفلافل بيعملوا كده. الفولة بقى لو كبيرة بنبلها من بالليل، في بتبقى اللي هي كل ما تكون كبيرة بتحتاج بل اكتر. كمان اللي حابب يحط نص فول ونص حمص، الحمص طبعا بيحتاج يتبل من بالليل. واقلب زي ما انتوا شايفين كده، كل شوية اسيبها واديها تقليبة لغاية ما تنعم. طبعا الحشوة بنعملها الاول ونسيبها تبرد. اللي مش حابب حشوة يعملها عادي، ممكن كمان نحط فيها قطعة بسطرمة، اللي حابب يحشيها بسطرمة بتبقى جميلة. الحاجات دي حسب الذوق، وممكن نغير فيها. قربت تنعم اهي. كل شوية كده بديها تقليبة لغاية ما البصلة بتلين وبتتفرم حلو جدا، وبيبقى القوام بتاعها حلو. وبعد كده هاخدها على القلي بقى، انزلها علشان اضيف التوابل والملح. لو عايزين تفرزوها برضو بتشيلوها بقى من غير ملح اكياس. وكمان ما تحطوش البيكنج باودر وبيكنج صودا غير على القلي. وما نكترش علشان ممكن تتهري لو زادت الكمية. بنزلهم. وطبعا بحط ملح، ما بحطش ملح كتير برضو. الملح ما بياخدش، الفول ما بياخدش ملح كتير علشان طعمها ما يملحش وتبوظ. وعندي سمسم للقلي، وعندي بقى الحشوة باردة اهي اللي جهزناها.
وابتديت القلي بحب اعملها بايدي مش بالقطاعة، وبحشي طبعا باخد جزء من العجينة واحط فيها حتة من الحشو، وبعدين حتة تاني اغطي واحط سمسم وانزل على زيت غزير كده للقلي. ولما تبتدي خلاص الزيت غلي ونزلت فيه، بعد كده بهدي علشان تقرمش، اسيبها براحتها. ولما تاخد لون من تحت ابتدي اقلبها. طبعا النار بقى الزيت غزير والنار كده تبقى هادية، هتقرمش وتبقى جميلة. يبقى ما نحطش ملح غير على القلي، ونحط بنش كده من البيكنج باودر والبيكنج صودا، وما نبلش الفول كتير، يعني يدوب ان هو يعني احس ان هو لين للفرم، يبقى كفاية عشان الفولة ما تكتمش. وطبعا بقى عندي المخللات اللي عملناها مع بعض. عندي اهم حاجة اللفت مع الفول والفلافل، ده اهم حاجة. وجرجير بقى وطماطم، وعملت كمان ميني بيتا بريد هنزله لكم. بيبقى طبعا ساندوتش بقى احلى حاجة في الدنيا. ان شاء الله تجربوا الوصفة وتعجبكم، واخواتنا العرب تجربوها. وصفة مصرية اصيلة، يعني دي وصفة شعبية عندنا. والواحد هنا بالنسبة له الساندوتش بقى الفول او الفلافل ده احلى حاجة في الدنيا. هبتدي بقى اقلبها اهو على الناحية التانية، وبتبقى يعني في الدقايق كمان، وهطلعها لما تستوي من الجهة التانية. وكده خلاص جاهزة. اتمنى تعجبكم. شكرا ليكم، واشوفكم الفيديو الجاي، وانتظروا فيديو البيتا. باي باي.